النهارده في مطر كمان. سلام عليكم. وعليكم السلام. ازيكم حبايبي، ازيكم الحلوين. عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير يا رب دايما. صباح الفل، صباح الورد والياسمين عليكم جميعا. كل يوم كمان في مطر، يعني اسطنبول في حالة غير مستقرة تماما، بس الجو جميل بصراحة، يعني الجو جميل خالص خالص، مفيش أي مشكلة، مفيش برد، لا جو رائع، شوف رائع صراحة يعني. أنا بس حبيت أصور لكم المكان لتاني يوم في اسطنبول في مطر، والجو شايفين السحاب والسماء كده، الجو رائع. يا رب اكون دايما بساعدكم، يا رب اكون دايما معايا على خير. والله بحبكم في الله، يا رب دايما كده نكون متجمعين في الخير وبالتوفيق لنا كلنا جميعا يا رب. يا رب كلنا نكون بخير ومن السعداء واللي راضيين عنهم ربنا سبحانه وتعالى يا رب. يا رب نكون موفقين في حياتنا وان شاء الله يا رب موفقين باذن الله. مطر. بالتركي yağmur yağıyor çok var. Yağmur yağıyor geldi, kış geldi. يعني في مطر كتير. الشتاء جه. ان شاء الله يا رب موفقين. انا بصراحة بسعد كتير لما يكون الجو كده. انا بحب المطر وبحب الشتاء جدا. الوقت بيبقى كتير جميل فيه، وانا بحب الجو ده يعني. اصلا عموما يعني اسطنبول ما فيش فيها حر، يعني الجو دايما فيها معتدل مش زي الدول العربية. والحمد لله ده نعمة من نعم ربنا علينا ان احنا يكون الجو عندنا كويس شتاء وصيف. انا صور لكم هناك ده طريقة حلوة اوي. تاني يوم على التوالي النهاردة يوم الأربعاء 17/6 اسطنبول. تاني يوم على التوالي مطر والجو غير مستقر، انما مفيش رعد ولا برق ولا اي شيء ولا هواء، بس يعني السحابة زي ما انتم شايفين كده. انا والله بسعد جدا بتعليقاتكم وبحب كل اللي معايا. قناة الوردة الجميلة، قناة محمد حميد قناة مطبخ وردة، قناة ابراهيم شبارة، قناة صابرين محمد، قناة ام اليازيغ، قناة مطبخ الهنا بتاعي انا، كل القنوات. ولو نسيت حد ما تزعلوش مني، والله انا بحبكم دايما. قناة تشيكن في المطبخ، نايس تشيكن، وقناة دكتورة سارة كتير بحبها، والوردة الجديدة. ربنا يخليكم ليا كلكم جميعا يا رب يا رب. ومنال التيفي من اسعد الناس اللي بحبهم. يا رب كلنا دايما بخير، يا رب كلنا دايما بخير، يا رب التوفيق لنا جميعا. والله انا بسعد جدا بتعليقاتكم وبسعد جدا بحبكم ليا.
ولما بتقولوا لي كلام حلو والله كتير ببقى مبسوطه وكتير ببقى سعيده بيه. ويا رب دايما اشوفكم على خير. اسعدوني بمروركم عندي الجميل. يشرفني ويسعدني والله ان احنا نكون احبه في الله واصدقاء ودايما متعاونين مع بعض. تواصلكم الدائم معي يشرفني ويسعدني. اسعدوني دائما واسعدكم ان شاء الله، ويا رب نكون نتواصل مع بعض دايما. وان شاء الله على خير على خير باذن الله. اختكم ساره. اتمنى لكم التوفيق يا رب من كل قلبي، واتمنى لكم السعاده وراحه البال ان شاء الله. يعني الفيديوهات الجايه الفلوجات الجايه باذن الله بحاول اعمل حاجات جديده، بس انا والله دلوقتي مشغوله شويه بشغلي، ويا ربنا يوفقنا جميعا كلنا يا رب. وعندي ولادي بيمتحنوا، فادعي لهم جميعا يا رب نكون كلنا بخير، ودايما على تواصل الدائم مع بعض، ودايما ربنا يسعدنا دايما، وان شاء الله على خير على خير يا رب مع بعض يا رب. ولو عجبتكم ما تنسوش اللايك والاشتراك وفعلوا الجرس عشان يوصلكم كل جديد، وان شاء الله يا رب اعجبكم. انا بحبكم قوي، وانا متاكده ان شاء الله ان ربنا يعني دايما بيحبب فيا الناس، وان شاء الله انا عارفه ان انتوا بتحبوني وانا بحبكم وبتحبوني زي ما بحبكم، وان شاء الله يا رب دايما موفقين ومع بعض دايما يا رب في الخير يا رب يا رب.